السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا النهاردة طالعه لكم بوصفة جميلة جدا وسهلة ومش هتكلفكم اي حاجة خالص. هي طريقة عمل الجلاش. بصوا شكله عامل ازاي، شكله حلو قوي وطعمه احلى من شكله. هنبدأ بقى نقول المكونات بتاعته. طبعا لفة الجلاش وكده هتجيبي سمنة وتسيحيها وتحطي عليها بيكنج باودر ولبن. وده اي حشو عندك، انا جبت بقى بسطرمة وجبنة تركي وجبنة موتزاريلا وكده، اي حشو انت عايزة تحطيه براحتك. طبعا تجيبي الصاج وتحطي فيه سمنة عشان الجلاش ما يلزقش وكده. تمام. هنا اللبن بعد ما حطينا البيكنج باودر انا نسيت اصور وقلبتهم، حطيت عليه لبن. هو مش حبة كتار، هنفضل نقلب فيهم لحد ما يدينا القوام ده والشكل ده. تمام، شايفين شكله زي ما انتوا شايفين اهو. تفضلي بقى تقلبي فيه لحد ما اللبن يدوب مع السمنة. هتجيبي بقى تحطي اول طبقة من الجلاش وتحطي عليها السمنة باللبن بالبيكنج باودر. خلي بالكم السمنة واللبن والبيكنج باودر دول بيخلوا الجلاش مقرمش وطعمه حلو جدا. هنبدأ نحط تاني طبقة، بعد كده تالت طبقة وكده، وكل طبقة نحط فيها اللبن والبيكنج باودر والسمنة وكده. بعد كده هنيجي مرحلة بقى الحشو وكده، وحطيت معاها فلفل كوبي وطماطم وكده عشان يبقى طعمهم حلو. برضو الحاجات دي بتدي في الحشو طعم كده. انتوا براحتكم بقى، اي حشو انتوا عايزين تحطوه حطوه. انا حطيت الحشو ده. تمام. هنيجي بقى نحط الطبقة دي. بعد كده هنحط اخر طبقة ونحط عليها السمنة واللبن والبيكنج باودر وكده ونبدأ نقطعها. تمام، زي ما انتوا شايفين قطعتها بالطول. بعد كده هاخدها اعمل لها بقى مربعات زي ما انتوا شايفين اهو. بعد ما انا قطعتها، انا هنا كنت بوريكم الشكل بتاعها عامل ازاي. زي ما انتوا شايفين جت مرحلة ان احنا نحطها في الفرن. حطيتها بقى في الفرن. زي ما انتوا شايفين، بصوا منظرها عامل ازاي، منظرها كان جميل جدا. زي ما انتوا شايفين هي بدأت تستوي كده، رحت حاطة عليها طماطم وفلفل كوبي من فوق الوش، وهحط عليها كمان جبنة موتزاريلا زي ما انتوا شايفين. بعد كده هنبدأ نحطها في الفرن تاني. بصوا بدأت تعمل وش وكده زي ما انتوا شايفين. انا مش قادرة اوصف لكم طعمها كان عامل ازاي. طبعا بصوا هي دلوقتي هي استوت وهنطلعها من الفرن. زي ما انتوا شايفين هنا بقى طلعناها. شايفين بصوا اللون عامل ازاي، يعني بصوا الشكل حلو ازاي. انا مش قادرة بقى اوصف لكم الطعم. الطعم جامد جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعيل الجرس وكومنت حلو زيكم كده.